انقى ما كاين في الفيات 500، فيها toit panoramique، فيها ثمن زوين، وعندي لك cadeau ات من عندك، غير عندك طير لك من يديك. موديل 2021 ويلا تمشات غير 59 الف كيلومتر. هذه la finition Dolce Vita هي العامره في الفيات 500. طوموبيل نقية الصراحة بزاف ما شاء الله، حتى من الصباغه راها اصلية في الطوموبيل كامله، حتى شي حاجة الحمد لله عمرها ما تقاست ولا تعاودات. ال pare-chocs هو الاخر عمر ما تعاودات فيه الصباغه. بالنسبة les pneus غير تهناي من جهتهم، راهم باقيين نقيين تبارك الله. و l'immatriculation الرباط واحد واو. واما l'intérieur il est magnifique تبارك الله. فوق منك un toit panoramique، هنا boîte de vitesses automatique، وشوف ليا la garniture و les boutons ديال الطوموبيل كيف باقيين جداد ما شاء الله. هنا un écran tactile ديال multimédia وفيه بلوتوث، قدامك un volant multifonctions. وشوف ليا les sièges ما شاء الله كيف باقيين نقيين، اللي فيهم sellerie en cuir et en tissu bicolore في الابيض والكحل. هكا كيكونوا les sièges ديال la finition Dolce Vita. واما la consommation راه جد اقتصادية بالنسبة للتحركات اليوميه. واما الثمن حتى هو زوين بحالها، غير 14 مليون زائد cadeau من عندي، les frais de dossier و plein d'essence. الله يجيب لكم الرزق والتيسير، وتحياتي لكم.